Ich glaube, wir haben das Spiel von Anfang an bestimmt. Wir waren sehr konzentriert und konnten zum Glück am Anfang gleich Tore schießen. So konnten wir das Spiel noch mehr bestimmen und dementsprechend ist das hochverdiente Sieg. احنا كنا مركزين من اول دقيقه في المباراه، حكمنا فيها من اول ما احنا داخلين الماتش مركزين ومتحكمين في الماتش. الجون اللي جبناه في اول دقيقتين ساعدنا، او في اول مباراه ساعدنا ان احنا نتحكم في الماتش اكتر. احنا متحكمين في الماتش تماما من اوله لاخره، واعتقد ان احنا استحقينا الفوز النهارده. بنبارك لمستر كولر الفوز الاول بعد اداء جيد جدا رغم الظروف الصعبه. بنسال مستر كولر، هل شايف ان الاهلي بيواجه ظروف معاكسه مع كثره الاصابات ودوره الاياب في الجوله الثانيه هتلعب مباراتين بره مصر، فهل الظروف دي معاها الاهلي هيكون مرشح للتاهل او للمنافسه على اللقب السنه دي؟ Mit den Verletzungen etc., dann kann Ahli die beiden also qualifizieren und seinen Weg weitermachen. Ja, ob wir uns qualifizieren werden, das wissen wir noch nicht. Ja? Aber wir werden diese Herausforderungen annehmen. Wir haben ein großes Kader und ja, wir hoffen natürlich, dass vielleicht der eine oder andere noch zurückkommen kann. Aber die jetzt auch heute gespielt haben, die gehören ja auch dazu. Ja? Und die haben auch eine gute Leistung gezeigt. Und wir wissen, dass es natürlich schwierig wird, aber wir werden alles versuchen, um das zu erreichen, dass wir eine Runde weiterkommen. احنا طبعا مش عارفين مين هيتأهل لسه، لكن احنا قابلين التحدي ومستعدين ان احنا نحارب لغاية اخر دقيقة على حلمنا وان احنا نكمل. في صعوبات، لكن احنا عندنا مجموعة كبيرة من اللعيبة، عندنا قائمة كبيرة من اللعيبة كلها قادرة على اللعب في اسم النادي الاهلي. احنا شفنا النهارده ناس كتير متغيره، ورغم كده قدرنا ان احنا اللعيبه اللي لعبت النهارده بينت قدرات كويسه جدا واظهروا اداء كويس. فبالتالي في صعوبات، بنتمنى طبعا اللعيبه المصابين يرجعوا، ده بيقوينا، لكن احنا قابلين التحدي وان شاء الله هنحاول نعمل كل اللي في وسعنا ان احنا رغم كل الصعوبات دي ان احنا نكمل في البطوله ان شاء الله. طه عبد الله. طبعا فوز مهم جدا النهارده، كنت محتاج اعرف الى اي مدى الفوز النهارده في مباراه القطن هيشكل فارق بالنسبه للاهلي في موقفه في المجموعه حاليا. Ja, das wissen wir jetzt nicht, aber was er richtig gesagt hat, es war natürlich extrem wichtig, das Spiel zu gewinnen, um auch an die zwei, die vor uns sind, näher heranzukommen. Und wir spielen noch gegen sie, beide auch. Und das werden harte Spiele, aber wir wollen alles dafür tun, damit wir natürlich in die nächste Runde aufsteigen. بالتاكيد كان فوز مهم جدا ان هو ناخد 3 نقط، ان احنا نقرب من المنافسين الاثنين اللي معانا على تذكرتين التاهل في المجموعه. عندنا ماتشين كمان معاهم، هيبقوا ماتشين صعبين جدا، كل شيء لسه مفتوح، كل شيء متاح، واحنا هنحارب قدر الامكان ان احنا ان شاء الله نتاهل باذن الله. احمد علي رئيس قسم الرياضه بموقع الميدان، ابارك طبعا وهنك الكوتشي على الفوز النهارده وتحقيق 3 نقاط غاليه في الطريق في مشوار الاهلي في دوري ابطال افريقيا. السؤال يتعلق ب ان شفنا ان سافيو قام يسخن وبعد كده الكوتش رجعه، كنا متوقعين ان سافيو ينزل مكان محمد طاهر، لكن اللي حصل ان الكوتش غير مكان معلول وهو اللي لعب جناح، فكان كنت عايز اعرف ايه اسباب عدم نزول سافيو مكان طاهر. اشكرك يا كوتش. dann spielen und nicht Bruno, obwohl wir erwartet haben, dass er anstatt dann von Tar spielt. Du hast Bruno hat ja eine Verletzung gehabt und hat eigentlich erst zweimal so ein bisschen mittrainiert, oder erst einmal eigentlich richtig. Und von daher war uns natürlich klar, ich wollte offensiven Spieler mitnehmen, weil wir wussten nicht, wie das Spiel sich entwickelt und wie wir am Schluss noch vielleicht für 10 Minuten einen Stürmer gebraucht hätten, hätte ich Bruno da natürlich reingeschmissen. Aber er ist noch nicht vorbereitet für ein ganzes Spiel.
Da braucht er noch mehr Zeit. Das war mehr eigentlich so aus der Not heraus, haben wir ihn mitgenommen. Und darum habe ich dann anders entschieden, weil das für seine Gesundheit besser ist. هو برونو كان بقاله فترة كبيرة مصاب ما اتمرنش معانا غير تمرينتين او بالاحرى تمرينة واحدة كاملة ده قليل جدا لكن احنا لما واحنا بجهز لقائمة المباراة كنت محتاج ناس تكون اكتر بتلعب في الجزء الامامي فقلت ان انا اخده معايا اكمل بيه القائمة مع النقص اللي عندنا ان انا لو احتجت او اتزنقنا والماتش مشي بطريقة مش زي ما احنا عايزين ان احنا ان هو يلعب 10 دقائق ربع ساعه بالكتير لان هو طبعا ما يقدرش حاليا يلعب 90 دقيقه بعد الغياب الطويل اللي هو عمله وما اتمرنش تمرين كافي في الاخر قررت ان هو مع سير المباراه ما كانش في داعي ان انا خاطر بيه خصوصا ان هو ما اتمرنش خالص وقررت ان انا ابقى في مصلحه اللاعب ومصلحه صحته او ان انا احمي اللاعب في الفتره دي لغايه لما يبقى جاهز بدنيا ان شاء الله كوتش you won this match 3-0 are you satisfied with the 3-0 win or do you want more, i.e. perfection in the passing, for example? There were some stray passes. Is that something you want to perfect in the next matches? محتاجين السؤال بخصوص ان النهارده انتوا كسبتوا 3-0 هل انت راضي عن النتيجه هل كنت محتاج اكتر من كده وخصوصا ان كان في فرص كان ممكن يبقى في امكانيه لزياده النتيجه وهل هتتدارك ده في الماتشات اللي جايه؟ You mean the Champions League games? Especially now. Ja, also es ist natürlich unser Ziel, so zu spielen. Es ist nicht immer möglich, weil eben Plätze nicht immer so hervorragend sind. Aber das ist unser Ziel oder unser Spiel, so zu spielen und versuchen da so schnell wie möglich nach vorne zu kommen. Die Kurve بتاعتنا, احنا دايما عايزين نلعب لقدام, عايزين نخلق فرص, لكن للأسف الملاعب اللي بنلعب عليها مش دايما بتساعدنا ان احنا نلعب الكورة اللي انا عايز العبها. لكن بنحاول قدر الامكان مع الملاعب دي وجوده الملاعب دي ان انا اعمل احسن ما عندنا بس دي الكره بتاعتنا ان احنا نلعب لقدام دايما